السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبابي وأعزائي في فيديو جديد. في البداية بحب أوجه الشكر والتحية لكل الناس اللي مسانداني وكل الناس اللي دعماني. أنا جايب لكم معايا النهاردة فيديو شيق وفيديو جميل جدا، موضوع جميل جدا، موضوع الأبراج الفلكية وعلاقتها بالشخصية الإنسانية. وهل يا ترى فعلا مواليد برج كذا أو مواليد برج كذا بيكون صفاتهم كذا أو كذا أو كذا؟ ده اللي هنعرفه من خلال الفيديو إن شاء الله. قبل ما نخش على الفيديو، يا ريت اللي بيشوفونا لأول مرة يشتركوا ويفعلوا زر الجرس عشان يصلهم كل جديد، ويا ريت اللي متابعيني دايما على طول ما ينسوش لايك وشير. ويلا بسرعة نخش نشوف موضوع الفيديو. أهلا بكم. في البداية لازم نتعرف على ما هي الشخصية وإيه تعريفات الشخصية وإيه محددات الشخصية، وبعد كده بعد ما نفهم كل ده نبدأ نربطها بموضوع الأبراج ونشوف فعلا الكلام ده حقيقي ولا مش حقيقي. في أكتر من 50 تعريف للشخصية في علم النفس. أنا اخترت لكم منهم تعريف اللي هو بيقول إيه: الشخصية تنظيم تفاعلي داخل الفرد له قدر كبير من الثبات والدوام لمجموعة من الأجهزة الإدراكية والانفعالية والمعرفية والجسمية، واللي بتحدد طريقة الفرد المميزة في الاستجابة للمواقف وأسلوبه الخاص في التكيف للبيئة، بما ينتج عنه توافق أو سوء توافق. أنا عارف إن الكلام ممكن يكون مكلكع وممكن يكون معقد، وأنا قلت لكم قبل كده في فيديو فات إن أنا لما هتكلم في علم النفس هحاول أقدم لكم علم النفس بطريقة مبسطة وميسرة، بس كان لازم أنا أحط التعريف كده زي ما هو موجود بالطريقة العلمية وأبدأ أشرحه لكم بطريقة مبسطة. ببساطة كده، لو هفترض إن أنت ماشي في الشارع وبتقول للواحد السلام عليكم، فرد عليك وقال لك وعليكم السلام، وبعدين مشيت شوية وقلت لواحد تاني السلام عليكم، فرد عليك وقال لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعدين مشيت شوية وقلت لواحد السلام عليكم، وقال لك رد عليك وقال لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بك، اتفضل اتفضل أجيب لك شاي، ورحب بيك ومسك فيك. أنت في الثلاث مواقف أنت نفس الفرد وقلت نفس الجملة. الأولاني رد عليك بطريقة، والتاني رد عليك بطريقة تانية، والتالت رد عليك بطريقة تالتة. هي ديت ببساطة الشخصية. الأولاني عبر عن شخصيته، والتاني عبر عن شخصيته، والتالت عبر عن شخصيته. طيب عشان نفهم الموضوع أكتر، هفترض برضك إن احنا موجودين في مكان في 4 أو في 5 من البشر، وواحد قام وقال نكتة. في واحد ابتسم على النكتة، وفي واحد ما ابتسمش خالص ولا أبدأ أي استجابة، وفي واحد فضل يضحك ويكركر وهيقع على الأرض من كتر الضحك. هي ديت الشخصية، أو هو ده التعريف اللي أنا قلته من شوية اللي كان مكلكع وكان كلامه كبير قوي. اللي ما ابتسمش خالص ده عبر عن شخصيته، واللي ابتسم بس ابتسامة خفيفة كده ده عبر عن شخصيته، واللي ضحك وكركر وهيقع على الأرض من كتر الضحك ده عبر عن شخصيته. إذا ببساطة هي الشخصية هي الطريقة اللي أنت بتستجيب فيها للمواقف في كل حياتك، هي ديت عبارة عن شخصيتك. طيب الشخصية ديت إزاي بتتكون أو إيه محدداتها؟ عندنا عاملين رئيسيين هما اللي بيحددهم الشخصية، وأي حد بيتكلم في علم النفس مش هيقول لك غيرهم أبدا خالص. حاجة اسمها الوراثة، وحاجة اسمها البيئة. لما بيتولد الطفل بيكتسب صفات جسمية معينة، زي لون عينيه أخضر أزرق أسمر عسلي، زي شعره سايح أقرط، زي بنيته الجسمية ضعيف قوي سمين. كل الصفات الجسمية ديت احنا بنسميها بنقول عليها العوامل الوراثية. طيب بيبدأ بعد كده يتعلم المشي، يتعلم الكلام. بتبدأ الأسرة الصغيرة بتاعته اللي هي الأب والأم بتنقل له التراث الحضاري بتاع الموروث الثقافي بتاع البلد اللي هم عايشين فيه من عادات وتقاليد، طريقة الأكل، طريقة الشرب، طريقة اللبس. يعني مثلا في الصين احنا بنشوف الناس بياكلوا بالعصايتين بتوعهم دول. في دول الخليج بياكلوا بايديهم، بياكلوا الرز بايديهم كده وبياكلوه بالايد كده. عندنا احنا هنا في مصر وفي بعض الدول طبعا في اوروبا وكده بناكل بالمعلقه بالملعقه يعني.
فديت كلها بنسميها المكتسبات البيئية، اللي هي بتعلمك كل حاجة، عادات وتقاليد وثقافة وفن وشعر وأدب وقصة وتشكيل وجدانك وانفعالاتك. كل ده بتكتسبه من خلال الأسرة اللي انت عايش فيها، وبعدين من خلال المدرسة، وبعدين من خلال جماعة الأصدقاء والأصحاب أو النادي اللي انت بتروحه. وكمان بيدخل دلوقتي اللي هي وسائل التكنولوجيا، التلفزيون والفضائيات والسوشيال ميديا والنت والموبايل واللابتوب، والحاجات دي كلها بتساهم في تشكيل شخصية الإنسان. دي الحاجات اللي احنا بنسميها وبنقول عليها البيئة. طيب يا ترى الوراثة بتأثر أكتر في شخصية الإنسان ولا البيئة هي اللي بتأثر أكتر في شخصية الإنسان؟ كان في عالم اسمه بلومن سنة 1975 عمل دراسة على مجموعة من التوائم، منهم توائم متماثلة ومنهم توائم غير متماثلة. طبعا التوأم المتماثل ده اللي هو بيبقى شبه بعضه بالظبط، زي ما بنقول كده بالمصري فولة واتقسمت نصين. فوجد ان التوائم المتماثلة اللي هم تقريبا نفس الجينات الوراثية في شبه كبير جدا في شخصيتهم في 3 حاجات رئيسية. هو كانت موضوع الدراسة اللي هو الانفعال، لا تقريبا انفعالهم واحد او متشابه جدا. اللي هو تاني حاجة اللي هو النشاط والطاقة الجسمية بتاعتهم، وجد برضو تشابه كبير جدا في النشاط والجسماني بتاعهم. ثالث حاجة اللي هي الاجتماعية، اللي هم تكوين الأصدقاء وحب التواجد بين الناس، وان هم ما يحبوش العزلة يعني والانطواء وكده. فلأن التوائم المتماثلة متشابهين جدا في الحاجات دي، ولأن التوائم غير المتماثلة في اختلاف أكبر في الأشياء دي. وخرج من الدراسة ديت ان الوراثة لها عامل كبير جدا في تشكيل شخصية الإنسان، بدليل ان الصفات الوراثية اللي هي الواحدة اللي هي نتج عنها التوأم المتماثل بتطلع شخصيات شبيهة من بعضها. في عالم تاني اسمه شيلدون، ده كان في الأربعينات والخمسينات، عمل دراسة برضك على تأثير بنية الجسم على شخصية الإنسان. بمعنى ايه؟ وجد ان البنية اللي هي الإنسان اللي بيكون سمين ده بيبقى له صفات معينة، بيكون مرح وبيكون بيحب يعيش بسلام مع الناس، ما بيحبش العداء وكده يعني. ولقى ان اللي بنيته قوية ده بيبقى شخصية مناضلة وصريحة ومستقيمة. ووجد ان اللي بيبقى عنده بنية ضعيفة او هزال او نحيف ده بيميل للعزلة وبيميل لعدم الشجار مع الآخرين، ودايما بيحب يكون اهتماماته عقلية ونشاطه بيكون عقلي أكتر يعني. طيب كده بنفهم من الكلام اللي فات إن الوراثة لها تأثير كبير على شخصية الإنسان، وبنية الجسم لها تأثير كبير على شخصية الإنسان، بس مش هي اللي بتحدد شخصية الإنسان بالكلية، بس لها تأثير. يعني لو في بنت مثلا قصيرة وسمينة ده بيحدد اتجاهها، ان عمرها مثلا ما هتروح تلعب باليه، ولا عمرها هتكون لاعبة سلة، ولا عمرها هتكون عارضة ازياء، فده بيحددها في اطار معين. كذلك الشباب اللي بيبقوا صحتهم كويسة وعضلاتهم مفتولة واقوياء بيميلوا دايما للاعمال الجسمانية القوية يعني، بعكس الشباب اللي بيبقوا عندهم نحافة او ضآلة في الجسم بيميلوا الى النشاطات العقلية زي القراءة، زي حب الكتابة، حب الشعر، حب القصة والأدب، بيعتمدوا دايما على عقلهم أكتر ما بيعتمدوا على عضلاتهم. نيجي بقى للمحددات البيئية أو البيئة المحيطة بالإنسان. بنلاقي دايما اللي اتربوا مثلا في محافظات الصعيد في مصر غير اللي اتربوا في محافظات وجه بحري، دول لهم عادات وتقاليد ودول لهم عادات وتقاليد، وده دليل على ان ده بيأثر في شخصية الإنسان. بنيجي مثلا نشوف اللي اتربى في بيت كان بيسمع فيه مزيكا وكان فيه فن وكان فيه رسم وكان فيه حرية نوعا ما، يعني ده بيبقى له شخصية، غير اللي اتربى في بيت تاني كان بيتقال له المزيكا حرام وده حرام وده حرام، ده بيطلع شخصيته متزمتة. فده دليل على ان البيئة هنا والتربية بتأثر في الشخصية. بنشوف ان اللي اتربى في بيئة فيها عقاب بدني شديد ده بيطلع شخصيته برضك معقدة، غير اللي اتربى في بيئة فيها اسلوب حوار وفيها تفاهم. يعني سواء بقى كان مثلا من البيت من الاب والام، او المدرس بتاعك في المدرسة كان دايما بيعاقبك عقاب بدني، ما كانش بيتحاور معاك كتير يعني، كل ده بيأثر على الشخصية. بنشوف كمان ان مهنة الاب ومهنة الام بتأثر في الشخصية وفي اتجاه الابناء بعد كده. احنا بنلاقي دايما ان ابناء الدكاترة بيطلعوا دكاترة متأثرين بالبيئة اللي هم اتربوا فيها من خلال الاب والام.
بنلاقي مثلا ان اولاد الفنانين معظمهم دلوقتي بيطلعوا فنانين هم كمان، ده متاثروا بالبيئه اللي اتربوا فيها وسط ابوهم او امهم. بنلاقي كمان اللي اتربوا وسط لعيبه الكوره، ابناء لعيبه الكوره دلوقتي برضو في اتجاه كله طالع دلوقتي زي ابوه بيلعب كوره. فاحنا ده كله تاثير البيئه على شخصيه الانسان. فالبيئه هنا هي اللي بتحدد سلوكك وبتحدد رد فعلك تجاه المواقف المختلفه، ولها تاثير كبير على شخصيتك. كمان التفاعل بين الوراثه وبين البيئه. التفاعل هنا محدش يقدر يقول لك بنسبة كام، يعني محدش يقدر يقول لك ان الوراثة بتأثر بنسبة 30% والبيئة في 70%، او البيئة في 60% والوراثة في 40%. لكن الدليل ان هو التفاعل بين العاملين الاثنين والمحددين الاثنين في تكوين شخصية الانسان. وانا هضرب لك مثل بسيط خالص علشان يحدد لك الموضوع ده او تعرف منه ازاي التفاعل ده بيكون. يعني انا هفترض دلوقتي ان في طفل مثلا بنيته الجسمانيه ضعيف، لونه اسمر، شعره اكرت، هزيل، ونازل يلعب في الشارع وسط زمايله او حاجه زي كده يعني، او حتى في المدرسه. بتلاقي دايما واحد زي ده بيكون عرضه ان زمايله يتنمروا بيه او يتريقوا عليه او يحتكوا بيه احتكاك سلبي يعني. فهنا في هو الاول البنيه الجسميه بتاعته والصفات الوراثيه بتاعته اللي حددت لونه وشعره وكده ديت عوامل وراثيه، واللي حصل معاه من زمايله او من اللي بيلعب معاهم او كده دي عوامل بيئيه. هو بقى تصرفه ورد فعله تجاههم هنا هيكون برضو مبني على الاثنين، العوامل الوراثيه اللي اكتسبها مثلا من الوالدين في الجينات طريقه الانفعال وكده، والعوامل البيئيه ازاي ابوه وامه علموه ان هو يتعامل في المواقف اللي زي دي. ففي تداخل كبير وشديد جدا ما بين الوراثه وبين البيئه، ما تقدرش تفصل بين الاثنين وتقول ده بيأثر على الشخصيه بنسبه قد ايه وده بيأثر على الشخصيه بنسبه قد ايه. نيجي بقى للموضوع المهم او الربط المهم اللي انتم كلكم مستنيينه، طبعا موضوع الابراج الفلكيه. الابراج الفلكيه ديت عباره عن تقسيمات للمسار بتاع الشمس. الشمس بتتحرك في مدار حول محورها، وقسموا المدار ده او الدايره اللي بتلف فيها الشمس ديت قسموها 12 جزء وسموها الابراج، وحملت اسماء حيوانات زي الاسد، الجدي، الثور، السرطان كده يعني، اللي هم بعد كده سموها بقى الابراج الفلكيه، يعني دايره البروج اللي بتمشي فيها الشمس. في حاجه اسمها علم التنجيم، وعلم التنجيم ده ظهر من 3000 سنه قبل الميلاد عند حضاره البابليين. بيربطوا اللي بيحصل في السماء وفي الاجرام السماويه بالحياه على الارض، وبيقدروا يدوا تفسيرات معينه. طبعا زمان بقى كان بتخضع للتفكير الخرافي، يدوا تفسيرات معينه ويعطوا تفسيرات معينه للي بيحصل في الماضي او في الحاضر، ويقولوا ان هم يقدروا يتنبؤوا باللي هيحصل في المستقبل. مع تطور التاريخ بقى حصل ربط ما بين علماء التنجيم دول وعلماء الفلك. موضوع الدراسه بتاعهم كان قريب او كان اللي هو الاجرام السماويه وكده يعني، لغايه ما يجي في عصر النهضه في القرن الرابع عشر الميلادي علماء الفلك انفصلوا عن علماء التنجيم وحددوا لنفسهم موضوع الدراسه بتاعهم في النهضه العلميه اللي حصلت في اوروبا في الفتره ديت، والخروج من عصور الظلام وعصور التفكير الخرافي. وحددوا موضوع الدراسه عندهم اللي هو الاجرام السماويه فقط، يعني ما لهاش علاقه بقى ايه بالكلام اللي هو بتاع المنجمين دول، هم يفسروا اللي بيحصل على الارض وبيحصل للبشر باللي بيحصل في السماء يعني. وبيجي العلم الحديث دلوقتي بيثبت فشل وزيف علم التنجيم ده، وبيقول ان علم التنجيم لم يقدم حقيقه علميه ولم يقدم اثبات علمي على كل الكلام اللي بيقوله المنجمين دولت من توقع في المستقبل او الحاجات اللي هم بيربطوها للاحداث اللي بتحصل للبشر في الحياه باللي بيحصل في السماء فوق. مفيش اي حقيقه علميه ولا اثبات علمي او تجربه علميه قدروا يقدموها علشان يثبتوا لنا ان العلم ده ينتمي فعلا للعلم التجريبي وينتمي للعلم الحديث.
لكنه بينتمي للتفكير الخرافي وأسلوب التفكير الخرافي اللي كان سائد من آلاف السنين قبل الميلاد. يعني كل الناس اللي انتوا بتشوفوهم على التلفزيون او على السوشيال ميديا الايام ديت، وللاسف هم منتشرين جدا، يقول لك عالمة الفلك مش عارف ايه وعالم الفلك مش عارف ايه، والكلام ده كله يعتبر كلام لا يخضع للعلم وكلام ليس له اي حقيقة علمية. المصيبة السوداء بقى في ايه؟ ان في شريحة كبيرة جدا من الناس وللاسف متعلمين ومعاهم مؤهلات عليا وبيصدقوا الكلام ده وبيقتنعوا بالكلام ده، ان ممكن يكون حد مواليد شهر كذا او شهر كذا صفاته كذا وصفاته كذا وصفاته كذا. زي ما قلت لكم في الاول خالص، الشخصيه الانسانيه هي محدداتها معروفه، هي الوراثه والبيئه. انما يجي حد يقول لك ايه، اصل مواليد برج الحمل دول يتصفون انهم بيحبوا اللون الاحمر ومزاجهم يتفق مع مواليد برج الاسد وبرج الميزان، وتلاقي عندهم في بعض الاحيان اندفاع مش عارف ايه، ومزاجهم متقلب في ايه، واي كلام في اي كلام واي حاجه في اي حاجه. وللاسف ان في شريحه معينه كبيره زي ما بقول بتصدق الكلام ده ومقتنعه بالكلام ده. والدليل على الكلام اللي انا بقوله لك ده، ان انت لو خدت اي كلام على اي برج وطبقته هينطبق على اي انسان في العالم، هو كلام عموم. يعني لو طبقت اي صفه بيصفوا بها اي برج من الابراج، الثور بقى، السرطان، الجدي، العذراء، الاسد، اي برج من الابراج ديت، يقول لك اصل مواليد برج كذا بيتصف بكذا. لو انت طبقته على اي انسان في البشر هتلاقيه بيمشي على اي انسان. يعني هي كلام في العموم ينطبق على اي حد خالص يعني. لذلك يا ريت الناس تفوق، ويا ريت الناس تقتنع بالعلم وبالتجربة العلمية وبالإثبات العلمي، ويسيبوهم من كل الكلام الفارغ ده، لأن ده أنا بعتبر ده كله شغل دجل وشغل نصابين. وفي ناس كتير جدا بتصرف فلوس كتير في الحاجات ديت وبيبقوا فريسة الموضوع المنجمين دول يعني، واللي هم بيقولوا على نفسهم علماء فلك والكلام ده يعني. وفي نهاية الفيديو أرجو أن يكون موضوع الفيديو عجبكم، وأرجو أن أكون قدمت لك شيء جديد أو حاجة كويسة تستفيد بها. وما تنساش لو أنت أول مرة بتتفرج عليا تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. ولو أنت من المتابعين بتوعي ما تنساش لايك وشير للفيديو، وأشوفكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.